هذه المرأة مشاهدينا كانت العين التي لا تغلق داخل جزيرة جيفري أبستين، واليوم ولأول مرة تكشف ما لم يظهر في آلاف الملفات وتروي ما رأته في الأجنحة التي منع الجميع من دخولها. إذن نترككم مع الشهادة الكاملة لكبيرة الخدم في جزيرة أبستين. ما يجب أن تعرفوه هو أن جزيرة أبستين ليست مجرد قطعة أرض في البحر، إنها متاهة مصممة بدقة لشل العقل. نعم، هناك المنتجعات الفاخرة، الشواطئ التي تلمع تحت الشمس، القاعات المصممة لسهرات غير اعتيادية، لكن كل هذا كان القشرة فقط. هناك أجنحة يمكننا تسميتها بالسرية أو الخاصة جداً، لم تكن متاحة للجميع. حتى أنا وفريقي من الخدم منعنا من اقترابها لسنوات. إبستين لم يسمح لي بفتح تلك الأبواب إلا بعد أن اختبر ولائي بالسكوت، وبعد أن تأكد أنني أصبحت حرفياً جزءاً من الأثاث، أتحرك، أرى، لكن لا أتكلم. هذه الأماكن تحديداً هي ما لن تجدوه في أي ملف منشور. هو كان يمحو أثرها يومياً، لا أوراق، لا تعليمات مكتوبة، ولا حتى أي دليل رقمي، وكأن تلك الأجنحة لا وجود لها رسمياً. وحتى عندما نلت شرف الدخول لتنظيفها لم يكن ذلك مسموحاً في أي وقت. كانت هناك مواعيد دقيقة وإشارات معينة وأجواء مريبة تسبق دخولنا. وإذا كنتم ترونني الآن شاحبة، أو إذا كنت أعاني من اضطرابات نفسية وأفقد شهيتي للطعام لأيام، فذلك بسبب ما رأيته هناك. ومن بين كل تلك الأجنحة كانت هناك غرفة واحدة هي الأكثر رعباً، الغرفة التي كنا نسميها بين الموظفين بالغرفة الغارقة. هذه الغرفة بالذات لا يمر أحد بجانبها صدفة، ولا يفتح بابها إلا عندما يحدث شيء غير عادي. كانت معزولة عن المبنى بطريقة لا معنى لها، جدرانا بسماكة غير مفهومة، أرضية ميكانيكية تتحرك بصوت خافت، ونظام تهوية مختلف تماماً عن باقي الأجنحة. لكن الشيء المرعب فعلاً هو ما كان تحت تلك الأرضية. كانت هناك فتحة ميكانيكية تفتح مباشرة نحو البحر، نقطة عميقة جداً معروفة بخطورتها، وأعتقد أنكم لا تحتاجون أن أخبركم لماذا كان ذلك التصميم موجوداً. ما أستطيع قوله دون أن أعرض نفسي للخطر هو أننا رأينا أشخاصاً يدخلون تلك الغرفة ولا يخرجون بعدها أبداً. تلك الأجنحة لم تكن تشبه أي شيء في الجزيرة. إذا كانت المنتجعات الخارجية تظهر الرفاهية التي يعرفها الضيوف، فإن الأجنحة الخاصة كانت تظهر وجه الجزيرة الحقيقي، عقلية مهووسة بالسيطرة لا بالمتعة. الديكور هناك لم يكن جميلاً أبداً، كان بارداً، محسوباً، مصمماً ليؤثر عليك لا لترضى عنه. الجدران كانت مغطاة بطبقة سميكة من المخمل العازل للصوت، وبمجرد أن يغلق الباب خلفك تختفي الأصوات تماماً. لا رياح، لا أمواج، فقط صمت خانق، وكأن المكان منفصل عن العالم. الإضاءة لم تكن تأتي من الأعلى، بل من فتحات صغيرة في الأرض والجدران، إضاءة منخفضة تجعل المكان غامقاً من طرف ومكشوفاً من طرف آخر. إبستين كان يتحكم بها عبر لوحة تحكم صغيرة قرب الباب. كان يغير شدتها حسب ما يريد، أحياناً يجعلها حمراء خافتة، وأحياناً بيضاء قوية مثل غرف الفحص، وكأنها إضاءة خلقت لتكشفك لا لتظهر المكان. والأغرب وجود عدسات صغيرة مخفية داخل براويز اللوحات، لوحات كلاسيكية لنساء من العصور القديمة. كانت عدسات تصوير تسجل كل شيء. الأثاث كان منخفضاً جداً، قريباً من الأرض، بطريقة تجعل الجالسين يشعرون بأنهم أصغر، وأولئك الذين يقفون فوقهم يشعرون بأنهم أكبر. الأرائك كانت من جلد أسود لامع جداً عند اللمس، كأنها لم تصنع للراحة، بل لتذكيرك بأنك لا تملك شيئاً في هذا المكان.
أما الأرضيات فكانت من رخام أسود مصقول لدرجة أنك ترى انعكاسك بوضوح مخيف، وكانوا ينظفونه بمواد تجعل سطحه زلقاً دائماً، حتى طريقة السير داخله كانت مربكة. وهذا لم يكن صدفة أبداً. كل شيء في تلك الأجنحة، الإضاءة، الأثاث، الجدران، ملمس الأرض، كان يقول شيئاً واحداً: هذا المكان صمم لتفقد فيه توازنك، لا لتستعيده. ميول إبستين كانت غريبة جداً. لم يكن رجلاً يبحث عن الجمال أو النضج أو الإغراء. كان اهتمامه موجهاً نحو فئات عمرية صغيرة جداً، أعمار لا يفترض بأي رجل في مكانته أن يقترب منها. كنت أرى في الجزيرة نساء بالغات عارضات أزياء، نساء من أجمل ما يمكن أن تراه العين، لكنه لم يكن يلتفت إليهن، بينما تتغير ملامحه بالكامل عندما يرى فتاة صغيرة، وكنت أرى ذلك يومياً. كان واضحاً أن هذا ليس ذوقاً عابراً، بل كان محور كل ما يدور في الجزيرة. لكن الأخطر من ميوله هو قدرته على جر الآخرين إليها. كان يمتلك كاريزما طاغية وشخصية اجتماعية قوية جداً وطرق إقناع رهيبة. كان يجلس مع أصدقائه من أصحاب النفوذ ويقنعهم بأن ما يفعله قمة التحرر وتجربة فريدة، والظاهر أنهم أحبوا ذلك. ربما اعتبروها نزوات عابرة، لكن بالنسبة له كان هذا أسلوب حياته الوحيد. هنا يظهر ذكاؤه الحقيقي. لم يكن يبني شبكة الأصدقاء الأقوياء للمتعة فقط، بل كان يبني ذرعاً يحميه. كان يدرك أن توريط النافذين معه هو الضمان لبقائه. هذه الشبكة وفرت له الحماية والغطاء الكامل لأنشطته السرية. كان يعلم أنه طالما الكبار متورطون فلن تجرؤ العدالة على الاقتراب منه. لم يكن مجرد ذكي، بل كان داهية في الرياضيات والفيزياء. شخص لم يكمل تعليمه الجامعي، لكنه استطاع اختراق نظام مدرسة دولتون المرموقة في نيويورك، مدرسة أبناء الطبقات الأرستقراطية، ودرسهم الرياضيات ببراعة مذهلة. كان يرى البشر أرقاماً في معادلة، والجزيرة كانت مختبره الخاص. لكن كما تعلمون لم يدم الأمر طويلاً، فقد تم طرده لمخالفته شرف المهنة. وعندما تسمع هذا التعبير في سياق شخص مثله، لا تحتاج للكثير لتفهم ما الذي كان يفعله. كان يتواجد يومياً وسط فتيات في عمر الزهور، بنات عائلات نافذة، وبصفتي كنت قريبة منه لسنوات. أؤكد أن ميوله لم تبدأ في الجزيرة، بل نضجت هناك. كان يقول دائماً: الرياضيات لا تكذب، الناس هم من يكذبون. وكان يقصد أنه وجد الصيعة التي تجعل الجميع يسيرون خلفه، سواء بدافع الشهوة أو الخوف. في نهاية التسعينات، عندما بدأت عملي في الجزيرة، لم تكن الأمور بهذا الصخب. كانت البداية هادئة ومنهجية. لم يكن يطلب جيوشاً من الفتيات، بل كانت تأتي فتاة تلو الأخرى. السيناريو واحد: ستذهبين لتقديم جلسة تدريك لرجل ثري في جزيرته الخاصة مقابل $300. تخيلوا، فتاة في المدرسة الثانوية من أسرة مفككة يعرض عليها هذا المبلغ مقابل ساعة في جنة استوائية كانت ترى فيه طوق نجاة. وهنا بدأت كرة الثلج تكبر. لم يكن بخيلاً، كان ينفق ببذغ على الطائرات والخدمات، لكنه كان ذكياً. يعطي الفتيات مبلغاً يبدو كبيراً لهن، لكنه لا يساوي شيئاً من ثروته، مبلغاً يجعلها تعود مرة أخرى. بل وتجلب صديقاتها أيضاً. ومن بين كل الوجوه كانت هناك فتاة تعمل في صالون حلاقة بسيط، كانت تستقطب الفتيات اللواتي يظهر عليهن الاحتياج. كانت تقترب بابتسامة وتعرض رحلة جميلة وعملاً سهلاً ورجلاً لطيفاً سيدفع جيداً. هذه الفتاة وحدها جلبت له ما يقارب 45 فتاة خلال أشهر، وكلما طلب وجهاً جديداً حصلت على مقابل. لم يكن دفعة واحدة، بل شبكة تتوسع بهدوء. وهنا يجب أن أكون واضحة: لم تكن كل من جاءت إلى الجزيرة مجبرة،
كان هناك نساء بالغات واعيات تماما بما يفعلن، يأتين للسهرات الخاصة مع جيفري وضيوفه. هؤلاء لم يكن ضحايا، بل كن جزءا من النظام، يقنعن الجدد أن كل شيء طبيعي وأن المال سيأتي، ويعدن لبيوتهن. لكن الجدد كان الوضع مختلفا. كنت أرى الخوف في عيونهن، يدخلن معتقدات أن الأمر مجرد تدليك، ثم يفهمن سريعا أن الحقيقة مختلفة. رأيت فتيات يبكين في غرف الخدم، يسألن كيف يهربن، لكن الهرب كان مستحيلا. أنت في جزيرة معزولة محاطة بالمياه، والحراس يسيطرون على كل حركة. الجزيرة كانت مبنية على طبقتين، طبقة المستفيدات وطبقة الضعيفات، وجيفري كان يراقب كل هذا ببرود، وكأنه يراقب تجربة لا بشرا من لحم ودم. الجزيرة لم تكن منتجعا، كانت ماكينة ضخمة مغطاة بروائح العطور الفاخرة، وخلفها واقع مظلم لا يعرفه إلا القليل. عملي لم يكن مجرد تنظيف غرف، كنا ندير المكان كجزء من آلة ضخمة. في الأيام العادية الطلبات تبدو مثالية، مياه من ينابيع محددة، أطعمة عضوية، فواكه تنقل بالطائرة. لكن في أيام السهرات كل شيء يتغير. تصل مغلفات بيضاء مختومة بطلبات خاصة، زيوت مساج مستوردة بكميات ضخمة، مرطبات ومحاليل تترك طبقة لامعة على الجلد، خزانات ملابس كاملة، ملابس تكنيرية، أزياء رسمية، أحذية بمقاسات صغيرة، نكويها ونحن نعرف لمن ولماذا. أما طلبات الضيوف فكانت عالماً آخر. أحدهم يطلب تبديل الشراشف 3 مرات بلون محدد، آخر يطلب ظلاما تاما نغطي أي ضوء بشريط أسود. المال هناك لم يكن راتبا فقط، كان سلاحا. كنت أتقاضى راتبا يعادل أضعاف ما تتقاضاه مديرة خدم في أفخم فنادق نيويورك. وبعد كل سهرة نستلم أظرفا بمبالغ تكفي لسنة كاملة. لم يكن أحد يسأل من أين جاء المال، نضعه في جيوبنا ونصمت. الحراس كانوا من وحدات خاصة، رواتبهم تكفي لشراء منزل خلال عام، ولهذا كانوا يغضون الطرف. إن سمعوا صراخاً يرفعون الموسيقى. المال يجعل الناس عمياناً بإرادتهم. الجميع كان يتقاضى أجوراً لا تصدق، السائقون، الطباخون، البحارة، وكلنا كنا نرسل لأهلنا أموالاً ضخمة. كنا نقول لأنفسنا: نحن فقط نعمل ونأخذ أجراً. وكانت تلك أكبر كذبة نهرب بها من ضمائرنا. المال الكثير يجعل الاستقالة أصعب والكلام مستحيلاً. صدمة يوليو 2006 كانت أول زلزال. عندما ألقي القبض عليه عم الصمت، ثم جاء محام شهير طمأننا، وبدأت أوامر التطهير: نظفوا، أخفوا، غيروا كل شيء. ورغم ذلك وصلت الشرطة لبعض الكاميرات المخفية. توقعت أن كل شيء انتهى، تركت الجزيرة. لكن بعد أيام عاد، دفع غرامة وخرج، وأقام حفلة العودة. كان يتجول كملك عاد لعرشه، يبتسم وكأنه يقول: أنا أقوى مما تظنون. وفي 2008 اعترف بمخالفتين فقط، وحكم عليه 18 شهراً. وكان يخرج يومياً لساعات طويلة يدير أعماله، ثم يعود للنوم. كنا نقول إنه محصن، حتى جاء 2019 تم توقيفه مجدداً. هذه المرة القضية فيدرالية واسعة. رفضت كفالته ووضع تحت رقابة مشددة. ثم جاءت ليلة وفاته، انقطعت بعض أنظمة المراقبة. الحارسان قالا إنهما كانا نائمين. الممر أصبح هادئاً بشكل غير مألوف. التقرير الرسمي قال إنه اختار ذلك، لكنني التي عرفت طريقته في التفكير سنوات طويلة لا أستطيع تصديق ذلك. كان دائماً يقول: هناك من يحتاج صمتي أكثر مما أحتاجه أنا، وأنا مقتنعة أن اللحظة التي أصبح فيها صمته مكلفاً كانت اللحظة التي تغير فيها كل شيء. راح جيفري، لكن وفاته لم تغلق القصة. قبل رحيله كتب وثيقة تضم 43 اسماً، ووزع عليهم مبالغ طائلة لضمان بقاء بعض الأبواب مغلقة
وبعض الأصوات صامتة، وشملت القائمة أشخاصاً من داخل الجزيرة، حراس، سائقين وخدم، كل منهم حصل على ما يكفي ليختفي صوته مدى الحياة. أما أنا التي رافقته لسنوات وعرفت تفاصيل حياته، لم يكن اسمي بينهم. لا أعلم إن كان ذلك ثقة في صمتي أم إعلاناً بأن دوري انتهى، لكن ما أعرفه أن استبعادي لم يكن إسكاتاً لي، بل كانت الشرارة التي أعادت فتح كل الأبواب. أنا هنا اليوم لأنني الوحيدة التي ما زالت تحمل الحقيقة كاملة، والوحيدة التي لم يعد لديها ما تخسره.